معكم في وصفة اليوم كنقترح عليكم بايلا بالقمرون والكالامار. كتجي لذيذة بزاف بلا صوص، روعة. كنتمنى تنال اعجابكم وصفة اليوم. في المقادير كنحتاجو ربعة ديال الرز كلاصي من بعد ما سلقتو، عندي القمرون، الكالامار من بعد ما نقيتو وقطعتو طريفات صغار، فلفلة حلوة حامضة، عندي مطيشه ديال الحك، 2 ملاعق كبار و2 ملاعق كبار ديال المطيشه العاديه، زيت الزيتون، وفي التوابل عندي سكنجبير، قزبر يابس، التحميره، ابزار، كمون والسودانيه، ملح، 2 فصوص ديال الثوم وقزبر ومعدنوس. غادي نبداو على بركه الله. اول حاجه غادي نتبل القمرون، غنضيف ملعقه صغيره ديال القزبر والمعدنوس وملعقه صغيره ديال الثومه، قليل من الحامض، نفس الطريقة غادي نديرها الكالامار، معدنوس والثومة والحامض. غادي ندير دابا القمرون نصوطيه في المقله، صافي. هنا من بعد ما طاب ليا القمرون غادي نحيدو ونضيف كراميل. هنا غادي نضيف 3 ملاعق كبار ديال زيت الزيتون، غنضيف عليهم مطيشه، غنضيف الثومه والقزبر ومعدنوس، وغنضيف الفلفله من بعد ما قطعتها طريفات صغار، ملح والعطريه كامله. غادي نخليها فوق البوطه حتى طيب ليا الفلفله، وبقاو معايا باش تعرفوا كمالة الوصفه. هنا من بعد ما وجدت ليا لاصوص غادي نضيف الكالامار وغنضيف القمرون وغادي نحرك الكل مزيان. وفي الاخير غندير الرز. كيف كتشوفوا لاصوص كتجي غزاله بزاف، كتجي واعره
وجربوها، وانا اكيد غادي تعجبكم. صافي غادي نحرك الكل مزيان ونتلاقاو مع الشكل النهائي. وهذه هي الطيله اللي حضرتها معكم اليوم. كنتمنى تنال اعجابكم وصفه اليوم، والى فيديو جديد ان شاء الله. بسلام عليكم.